الدور تاعي الحمد لله جا ساهل بزاف، والحمد لله كي نجحت، ونشكر بزاف اللي عاونونا، مزاحم، المخرج تاعي، سارة برتيمة، مريضة، سايح، هادو كاع عاونونا.